Let's go! Let's go man! شوف، دير مليح في راسك، قسما بالله العظيم، وقول قالها لي الشيخ سفيان. ركز على نفسك وكل يوم تريني وبعد على الناس السلبيين، غادي حياتك تبدل. OK، ما تدير على حتى اي انسان، ركز دوك توصل الشيء اللي بدك اياه. شوف خويا، شوف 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 غير la nature، الخضار تماك. ماشي obligé لازم تكون عندك الدراهم باش تعرف تعيش. اذا عقلك يخمم في ال positif، غادي هو يديك للبلايص كي الشابين في الحياه. C'est bon، هذه يا خوتي، تهلوا لي في رواحكم ونتمنى لكم يوم جميل.